هنا سؤال مهم بيقول طفل عن 8 سنين جه للاي ار بعد ما لمس هوت ايرن يعني مكوى فجأة كده، ف على الفور ارم حرقت له ايده. ففي الاكزامينيشن لقينا weeping blisters يعني وبتقوس كده containing clear fluid and severely tender. What is the burn depth or degree؟ يعني حاطط مجموعة degrees. هو معروف ان في البيرنينج بيبقى في كذا ديجري، منهم مثلا الفيرست ديجري دي بتبقى واخده الابيديرمس بس، السكند ابيديرمس وحته من الديرمس، الثيرد واخده الابيديرمس والديرمس كلها زي الرسومات دي. السكند ديجري هي اللي تيبيكالي فيها البليسترز دي اللي بتوز وفيها كلير فلويد، دي تيبيكال سكند ديجري بيرن. ولذا فاجابه هذا السؤال اللي فيه ويبنج بليسترز ديت وكلير فلويد دي حاله سكند ديجري بيرن. وزي ما شفنا الصوره هنا السكند ديجري هي اللي بيبقى معاها البليسترز. عندي السؤال هنا اللي بعد كده pregnancy does not have which of the following effects on diabetic women. يعني كل دي effects للبريجننسي على الدايابيتيك وومن ما عدا واحده. فهو بيقول tendency toward ketosis في الفيرست trimester, tendency toward hypoglycemia during early pregnancy, increased insulin requirement during early pregnancy. لا الإجابة دي من دي أقف عندها وأقول دي غلط، لأن لو شفنا الكيرف بتاع الانسولين ريكوايرمنتس في الإيرلي بريجننسي هنلاقي الانسولين ريكوايرمنت ده أهو انسولين ريكوايرمنتس during early pregnancy. بتلاقي تبص تلاقي في البدايه البريجننسي تقل الانسولين ريكويرمنتس لفتره وبعد كده تبدا تزيد في مع نهايه الحمل، تبدا في نص الحمل ونهايته تبدا تزيد الانسولين ريكويرمنتس. لكن في المرحله الاولى بتقل الريكويرمنتس، نضطر نقلل جرعه الانسولين لاسباب هرمونال كومبلكس بتحصل. فالحقيقه الاجابه دي هي الخطا اللي هي increase insulin requirement during early pregnancy. شفنا الكيرف الريكويرمنتس بتقل مش بتزيد وبعد كده تزيد ليتر. فالايرلي بريجننسي بتقل الانسولين ريكوايرمنتس مش تزيد، ولذا الاجابه الغلط اللي هي دهيت اللي هي increase insulin requirements during pregnancy. طيب عندي بعد كده indications of therapeutic abortions do not include. هو حاطط advanced hypertensive vascular disease، لا ده indication للثيرابيوتيك abortion. missed abortion طبعا، active pulmonary TB yes, advanced chronic renal disease absolutely, all cases of uncontrolled diabetes mellitus. طبعا الإجابة دي غلط، لأن لو كده بقى ده نص الحالات الحوامل أو نسبة كبيرة جدا منهم هنعمل لهم therapeutic abortion. فهنا الإجابة الخطأ هي all cases of uncontrolled diabetes، طبعا not indication للأبورشن. فعشان كده هي دي الإجابة الخطأ. والانديكيشن therapeutic abortions تشمل advanced hypertensive vascular disease, missed abortion, active pulmonary tuberculosis, advanced chronic renal disease. كل دي indication لtherapeutic abortion، ولكن ليس منها ابدا ال cases of uncontrolled diabetes. طبعا you can control it easily بالانسولين، مش محتاجه يعني يتعمل abortion. هنا حالة واحدة ست عندها 61 سنة نالي بارس وومن جاية للفيزيشن for follow up examination. her test pap smear 3 سنين مضت كان showing atypical squamous cells of undetermined significance. Human papilloma virus testing was negative at that time. On questioning, she has had fatigue and increased abdominal girth despite 5 kilogram weight loss. يعني عندها weight loss نفس الوقت زيادة في الابدومينال girth السيركمفرنس. دي معناها احتمالات اسايتس وحاجة حاصلة مخليها تلوز ويت. في اللاست 6 months بس فقدت 11 باوند. She has gastroesophageal reflux disease and Hashimoto thyroiditis. هنشوف ده له علاقة ولا لا. Menarche was at the age of 10 and her last menstrual period was 2 years ago. Current medications include omeprazole and levothyroxine. يعني ماشي على الأوميبرازول المعدة والليفوثايروكسين الهاشيموتو ثايرويدايتس. Very common، ولكن اللي مش common اللوس اوف ويت والزيادة في الابدومينال جيرث اللي حاصلة دي والفتيج الجامد قوي. كل دي حاجه ابنورمال حاصله. abdominal examination shows shifting dullness يعني في اسايتس. دخلنا في الجد بقى. there is tenderness to palpation of the right lower quadrant but no guarding or rebound. يعني طالما قال لي right lower quadrant ده احتمالات في حاجه كده ممكن تبقى حاجه related للاوفري.
Bimanual palpation shows a small uterus and right adnexal mass. هنا بنتكلم على ماس في منطقة الأوفري ومعاها loss of weight ومعاها ascites، فده احتمال مش قليل انها تبقى كانسر اوفري. Further evaluation of this patient is most likely to show which of the following findings. كانسر اوفري الحقيقه مشهور معاه specific او يعني مش specific، نقدر نقول ايه important diagnostic tumor marker اللي هو elevated serum carcinogenic antigen level 125 السي اي 125 ده، او serum carcinogenic antigen ايه 125 ليفلز تبقى عاليه مع الاوفيريان اي كانسر. ده فيري تيبيكال مع حالات الايه الاوفيريان كانسر ان انا الاقي كارسينيو امبريونيك انتيجين اللي هو سي اي اي 125 is the only tumor marker recommended for clinical use in diagnosis and management of ovarian A cancer. هو طبعا كتيومر ماركر ممكن يحصل مع انواع اخرى من المالجنسي، ولكن هو مع الحاله دي مع ادينكسال ماس مع اسايتس مع اللوس اوف ويت كل ده يمشي قوي بقى في اتجاه تشخيص ايه اوفيريان كانسر. سؤال نمرة 65 هنا child 2 years old his weight كان 12 كيلو جرام. What is the maintenance fluid requirements for him if he is severely dehydrated؟ هو القاعدة العامة في السيفير dehydration إن أنا الطفل ده وزنه 12 كيلو فهياخد يجي في النص هنا، ده بتتحسب 1000 ملليلتر ده بيزك كده زائد 50 ملليلتر لكل كيلو فوق ال10. هو 12 يعني 50 لكل كيلو فوق ال10 يبقى ياخد 100 فوق ال1000، يبقى ايه الحساب هتطلع ايه 1000 وايه و100. فعلا دي الاجابه 1100 ملليلتر هو دي المينتننس فلويد، ودي طريقه ايه حسابها في الاوزان المختلفه. تقدروا توقفوا الفيديو هنا وتشوفوها، ولكن in this case كان 12 كيلو جرام وزنه، فالديلي فلويد ريكوايرمنت تبقى 1000 زائد 50 ملليلتر لكل كيلو جرام فوق الايه ال10 الاولانيين. والى اللقاء مع اسئله اخرى باذن الله.